مرحبا بكم معنا. اليوم كنتواجدوا في الدار البيضاء والسيدي البرنوصي بالضبط مع السيدة سعاد اللي كتعاني من اعاقه والتعب ديال الام ديالها والمرض ديالها اللي كتعاني معاها. مشات لدقات البيبان، الجمعيات، حتى شي واحد ما خدم بيديها، واليوم هي معنا باش تحكي لنا القصة ديالها والمعاناة ديالها مع الام ديالها، ونخليكم معاها. القصة ديالتي هي انني انا عندي اعاقه والام ديالي عندها اعاقه، ومشيت للجمعيات، دقيت البيبان الجمعيات، واللي مشيت اي جمعية تنمشي ليها تلقاهم سادين. وحده قالت لي سيري 3 شهور وعاودي رجعي، ووحده قال لي العساس ديالها ما كاين حتى شي واحد من المسؤولين، كاين غير العساس، قال لي باللي سيري مرة وعاودي رجعي. انا ما بقيتش مشيت، يعني الام ديالتي ما خصنيش نخليها بوحدها، الا غبت عليها نغيب عليها ربع ساعة ولا هذا ونرجع، والجمعيات بعاد. ما عرفتش انا فين غادا نمشي كاع نهائيا، ما عرفتش. مقابله الام ديالتي نمشي نترزق عليها على الله ونجي. الام ديالتي عايشه بالحليب وبيمو، ما تتاكل ليا حتى حاجة، ومريضه عندها 7 الامراض، وانا انا مريضه يعني وما خداماش، ما عندنا تمن ناكلو، والباب اللي دقيتو يتسد في وجهي. مشيتي للجمعيات ما استقبلوكش؟ ما استقبلونيش قسما بالله، لا لقيت غير العساس هو اللي لقيتو، قال لك جي مرة لا تصادفي مع ديك المديرة ما مسؤولة ولا شنو هي، جي مرة وبعيدة عليا و transport وما عنديش كنمشي نترزق الله، راه ما كاين ما يدار، ما كنصورش باش غادا انا نجيب ليها مثلا خضيره ولا نسلق عليها الخضرة وندير لها الصوبه ولا نوكلها ولا هادي، ما كاينش. والكرا كاريه وما عنديش الصحة، الله غالب. ودرت جميع ديال الفيديوهات، درتهم في شوف تيفي شحال من مرة، شي 5 المرات، كاع اللي كيتصلوا بيا كيتفلاو عليا، كلهم تيتفلاو عليا، وعندي الاوديوات ديالهم وعندي التصاور الاباحية اللي كيصيفطوا ليا. واش انا كيشوفوا في حالتي انا معاقه وهازه ام كنكافح عليها ومعذبه معاها، وكيقول لك نتزوج اولا نكري لك appartement وعطيني بيت نولي نبات انا وياك فيه نستغلك فيه، وكيصيفطوا ليا التصاور العارية. ماشي زعما يجي شي محسن اللي يصيفط واخا غير 100 درهم ولا اخر يصيفط واخا 50 درهم ويتعاونوا مع هاد الام، ماشي معايا انا. انا ما مضروراش من هاد الام، نزع على كتافي، راه ما عنديش الصحة ما عنديش، وما عنديش العوين، الكرا ومصروف والدواء وماكله الريجيم، اضطريت وليت ندير لا بيم ومسوس مع الماء ولا الحليب، ما عنديش والو. les couches يلاه جبتو لا كريدي البارحة، وهنا جبتو لا كريدي البارحة، كاع البيبان تسدوا، ما عرفتش فين غنصد. شنو الامراض اللي كتعاني منها الوالدة ديالك؟ المرض اللي دارها بزاف بزاف بزاف، 2 الامراض اللي دارينها بزاف، هو الراس والقلب، ودابا تزاد عليها الماء، عمر رجليها كلها منفوخه، كلها الماء. الطبيب اللي مشيت عندو عندك يقول لك عندها الماء باش غتحيدو، هي عاوتاني عندها عملية ممنوع ديرها. علاش؟ حيت كتشرب هاد الدواء هذا ديال Sintrom، ها هو ديال القلب، هاد الدواء هذا لا دارتو لا دارت العملية تموت، يعني مضطرة فيها تفوت بانها غادا تمشي على رجلها، معمره غتمشي على رجلها، حيت لا دارت العملية تموت. والله ما انا تبقى عندي امي بكا باركه حدايا وما ديرش هذيك العملية وتموت. انا دابا اللي كنطلب غير المساعدة حاجة بسيطة، غير شي جمعية تكلف بها، غير شي جمعية، ما بغيت والو، انا ما بغيت حتى شي حاجة، ما بغيت لا ريال لا حتى شي حاجة، غير يهزوها يتكلفوا بها الطبيب، عاد الطبيب راه غالي بزاف. مشيت للميريزكو خاصك تشدي rendez-vous 6 شهور، وسدي rendez-vous هي عندها القلب خاصهاش تشد rendez-vous، يعني ملي كتمشي للطبيب كيعطيوك rendez-vous بعيد، rendez-vous بعيد، وماشي تشديه تما عندهم، تصيفطي message في التليفون وتسناي واحد 6 شهور عاد يصيفطوا لك داك الرقم ديال الكود. هادشي راه صعيب بزاف، بنادم كيموت نتوما تعطيوه ال rendez-vous، وكنمشي urgent يرجعوها ثاني، يرجعوها للميريزكو ويقول لك حكا سيري شدي rendez-vous ديال الكلاوي، عاوتاني عندها مشكل حتى في الكلاوي، ها هو المرض الرابع. يعني عندها شي امراض صعيبة، ماشي بحال مثلا النبوله ولا الراس ولا العينين ولا، ماشي مشكل داكشي، راه صعيبة. ومني تتبغي تبركيها دابا راه تقعديها وتبركيها. انا دابا هاد اليد هادي اقسم بالله ما بقيت نقد ندير لها هكا، بحال بدات كتشلل. اصلا انا مريضه، عندي العصب ملوي الفقرات وال sciatique، حتى انا خاصني 2 العمليات. انا ما باغا ندير والو في صحتي، ما بغيت حتى شي حاجة، بغيت غير امي تعالج صافي. شي تعالجت امي تعالجت انا صافي، ما عندي لا اخ لا اخت لا اب لا حتى شي واحد، انا وياها الراس في الراس. وقاطعه الدواء راه عام هادي وانا قاطعه الدواء باراده الله سبحانه وتعالى ورضات الوالدين، ما كنديرش الدواء، داكشي اللي كنصور وكنجيبو لها هي دواء، ومن عند الله داكشي. كيطلع ليا انا في رجلي، مال انا مرضي راه نتشلل. وما كانت رضات الوالدين سيدي ربي راه نتشلل، نبقى حداها انا مشلله انا وياها. شكون كيطلع علينا؟ تا واحد. ما عندكم العائله؟ حتى حاجة ما عندنا. انت اللي عندها، ما عندكش؟ انا ما عنديش خوتي، عندي لا خوتي لا با لا تا واحد، عا انا وياها صافي. والكرا يجبد، كلشي يجبد، ما عندي لا صحة لا والو. كنمشي على الجوامع، راه كاع الجوامع تيعرفوني، كنمشي على الجوامع والناس كاملين تيعرفوني اش كندير، كلهم عارفيني كنمشي للجامع ونجي. وكنمشيو باركه ومشطونه عليها، دابا طيح من السداري، دابا توقع على شي حاجه، دابا تبغي تقضي حاجة وما تصايبش كدير نوات، ما كنكونش عندي les couches كنخليها هكاك حتى كنجي عادة باش تغسلي ليها وعاد تقادي وعاد بوحدي. وما نقدش على البركه، الطبيبة راه مانع عليا البركة بزاف، دابا راه ظهري راه كيزدح، ما نبركش بزاف، ما نتمشاش بزاف، ولكن الحمد لله. اش غندير؟ نلوحه ما نلوحاش. وانا ما كرهتش كون كانت الكلوه ديالتي تباع نبيعها ونعاود ندوز ليها، ندوز لها انا في clinique كاع. كانت شي حاجة في ذاتي تباع نبيعها، انا نعلنها من دابا. لا كانت شي حاجة نيت تباع الكلوه ديالي ولا شي حاجة نبيعها على ودها، عاد تعالج، ما تبقاش باركه بحال ما هكا، تخرج حتى هي وتمشى. وكروسه مشيت دفعت ليها حتى وصلت لراس الخيط، بغيت ناخذها قال لك ما بقاوش الكرارس. غادا غير نمشي شوية تلقى واحد مخرج كروسه. علاش هذاك خرج كروسه؟ هي حدانا انا في برنوصي، دفعت العمالة اللي في برنوصي. يلا غادا نمشي شوية تلقاهم راه مع صيفطوني للتشارك ملي كياخذوها، كاينين تما واحد ال dépôt. غنمشي تما، يلا غنخرج شوية غنشوف واحد مخرج كروسه. علاش هذاك خرج كروسه؟ علاش انا ما نخرجش كروسه؟ راه هي تستاهل، راه عندها اعاقه وراق ديال الاعاقة. دابا كنطلب من المحسنين الا كانوا كيعرفوا دوك الناس اللي راهم محتاجين ليهم، وتحنا فرحانين ليهم باش يعاونونا وما يعطوني حتى حاجة، يجيو تيشوفوني، تيشوفوا الحالة ديالي ويشوفوني انا فاش عايشه، ويشوفوني راه عندي الكروسه كتخرجني الدريه، كنترزق الله انا بحالي بحال عباد الله، نجيب 500 600 ونشري الدواء ما ناكل. دابا فمي محيدة راه كنشرب عبيمو، راه كناكل عبيمو. دابا هما كيقولك راه كيضحكوا علينا، راه حنا صيفطنا ليهم شحال من خاطره، خاصهم يجيو يشوفوا بعينيهم. والحالة اللي فيها انا ما نقولش واحد بحالي انا والو، مقطوعة من شجرة وما عنديش اللي يعاونني. الله سبحانه. هانتوما استمعتوا معنا القصة ديال السيدة سعاد مع الام ديالها والمعاناة ديالها، وكنتمنى تلقى شي واحد اللي يعاونها. وكيف قالت هي تقدروا تجيو حتى لعندها وتشوفوا الحالة ديالها وتساعدوها وتوقفوا معها. وشكرا بزاف على المتابعة.